السلام عليكم زايد. السلام ورحمة الله. أغاتل وسلم. قواك الله. والله حيلك. من وين جاي؟ من بغداد طالع. من بغداد. الساعة بيش طلعت اليوم؟ والله تقريبا من الصبح. شلون الطريق؟ خير من الله، طريق مؤمن، مواكب خير من الله، خدمة. تعبان؟ لا خير من الله، لا ما تعبان إن شاء الله. ما تعبان. نعمة خير من الله، خدمات على حسب الوصول. شو وقت بديت؟ ايش قد عمرك وبديت تروح زيارة مشي؟ تقريبا من التسعينات أنا بديت بيها الزيارة. أنت اليوم راح تعطيني معلومات حلوة. إيه. تحس اكو فرق بين زيارة قبل وزيارة هسه؟ طبعا قبل أحسن، تحدي. الزيارة كانت يعني نروح بطريق المزارع، مطاردة، ممنوع. بالتخفي، بالممنوع، كانت لها طعم خاص. هسه هم نعمة خير من الله، نعمة. مواظب عليها. من وياك جاي؟ بوحدي جيت. تروح لهناك؟ اي العائلة وكل من طلع على براحته يعني. عندك اولاد ايضا هم؟ اي طلعوا راحوا. اي على راحتهم. اي الله يوفقك. حبيبي اغاتي حياكم الله. الشباب. السلام عليكم. السلام عليكم. شلون صحتك؟ حبيبي مين جاي؟ من الشعب. من الشعب؟ من الشعب. هذا اللي صار ثالث واحد يجيني من الشعب. ايه. شلون شفت الطريق؟ والله خدمات حلوه وزينه يعني. مش ما بيزات تبع عبد الله هاي ان شاء الله. طيب والله كل سنه تروح؟ صار لك كم سنه تروح؟ كل سنه انا اروح ان شاء الله. ايش قد عمرك؟ انا 17. 17. يعني خلينا نقول من يا سنه بديت تروح؟ ايش قد عمرك كان بديت يعني تروح؟ تقريبا عمري 10 سنين 9 هيك. ضليت اروح. ايه. الله يوفقك. الله يوديك. أحبة المشاهدين، احنا بالقرب من أحد المواكب الخدمية، فراح نحاول هم أيضا نلتقي بهم، هم يقدمون الخدمة هنا. خلينا نشوف هنا. السلام عليكم. قواك الله. قوة حيلك. الحمد لله والشكر. موكب الحسين الموحد، اهالي الدوره، يجمع بين السنه والشيعه. احنا ما عندنا موكبنا، ما عندنا اي فرق به. كنا انا رجال سجن والرجال شيعي والرجال سني، بس كنا طائفه واحده ان شاء الله. كنا موكب هو على الاسم مال موكب الحسين الموحد، وكنا واحد، لا بينا سني ولا بينا شيعي، واللي يجي هلبي على راسنا. واي واحد من منطقه الدوره احنا كنا منجمعين. الله يستر عليك. من صاحب الموكب؟ احمد، سيد احمد البدران. سيد خلينا نلتقي بصاحب الموكب. السلام عليكم. شلونك سيد؟ الله يوفقك حبيبي. الله يوفقك قلبي. كنا على موكبكم ايش وقت بدا؟ احنا يعني قصدك التأسيس؟ التأسيس من السنوات، واليوم من بهذه الزيارة ايش وقت بديت؟ احنا بهاي الزيارة بدينا قبل يومين، يعني تقريبا اذا بلشنا بالخدمة احنا البارحة، يعني لان قطعوا الشارع البارحة، بس قبل يومين احنا نصبنا. عبالنا انه ينسد الشارع قبل يومين، لان دائما نحرص انه ما يتأذى الزاير او يتأذى خادم، زين، او نسبب عرقلة للمواطن. فاحنا بلشنا يعني دخلت الخدمة ان شاء الله يعني البارحة، ومستمرين يعني لحد ما تنتهي الزيارة. شو تقدمون؟ والله احنا جاي نقدم كل الخدمات 24 ساعة، يعني احنا موكبنا 24 ساعة موجود. عندنا وجبات يعني، وعندنا حتى الخدام مقسمينهم على وجبات، يعني شو وقت ما يجي زاير يلقى الموكب مفتوح. عندنا مبيت، عندنا ريوق، وعندنا غدا، وعندنا عشاء. وعندنا هنا هسه اليوم التمن الزاد، ما انتظرنا لا يبرد ولا يخرب ولا نذبه. احد ابطال فرقه 17 جيش العراقي عنده وقت استراحه وعبر علينا قال انا اسوي لكم اياه كبه، وفعلا شو يسوي؟ كبه. كبه؟ هاي هسه شوفوا قاعد يسوي كبه. هذا احد منتسبين الجيش؟ احد منتسبين الجيش، يعني هاي بعد النقطه مالته في دوام ولا في استراحه؟ لا بالاستراحه. اي زين. اللي يعني بالدوام البارحه كانوا هم كانوا الشارع ما مسدود، فاللي كان بالدوام كان يعني فاتح ايده على مود يحمي الزوار، على مود هو يعني شلون يوخر السيارات هاي. فهم ابطال الجيش يعني وكل القوات الامنيه متعاونين ويانا، وايضا حاليا يعني حتى الكوادر البلديه دخلت بالخدمه يعني. تمام. خلينا نلتقي بباقي اعضاء الموكب. هنا الجماعه دا يسوون لنا شاي. السلام عليكم. مكانك افتر لي. من وين انت؟ من بغداد. وين ببغداد؟ بالدورة. من هاي المنطقه؟ اي. شنو عملك هنا بهذا الموكب؟ خادم بالموكب. خادم بالموكب. كل شيء تشتغل؟ اي. تنظف، تسوي شاي؟ صح. الله يوفقك. الله يوفقك. احساسك وانت تقدم هاي الخدمه للزوار؟ ما ها. خدمة بها اجر. الله يوفقك. خلينا نشوف الاخوه هنا.
السلام عليكم. سلام، أهلا وسهلا. شلون الصحة؟ أهلا أنا ما جيت وسهلا. قبل شوي لأن شفتك إي ملتهي لا بالشغل. لا صحيح. الله يستر عليك. إيش سويت اليوم؟ أنا منتسب فرقة 17 هنا على الزماجي هذا باثناء المنتسب اللي قلته. اي اثناء استراحتي اجي اشتغل وياهم اخدم خدمة الحسين. الله يوفقك. اي فالتمن شوي عجن قلت له ليش شوي ما عندهم خبرة. أي. قلبنا التمن كبة مع التمن راح اسوي كبة. كبة هسه انا التمن واللحم كبير لحم وياي. زين خدمة ابو عبد الله شو تقدم قليلة. زين الله كنا يستر. خدام لابو عبد الله. الله يستر عليك. اي وهذا نقدر له ما نقصر ان شاء الله. اي بارك الله فيك. وبيك. خلينا نشوف الشباب دا يعجنون مكانكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. نبدو وياك. هيني بس تسوون والله كبة للزوار. كبة للزوار. هاي الكبة ايش راح تسوون؟ تقلوها تحشوها غير؟ هين نحشيها ونقليها إن شاء الله. وين الحشو؟ هذا الحشو يعني. هذا الحشو. بارك الله فيك. وبيك من عين. علمكم هنا اخوكم؟ أخونا علمني. الله يستر عليك. قد عمرك؟ والله أنا عمري 23 سنة. الله صار لك ايش قد تخدم؟ لو هاي اول سنه لا هذا الموكب أنا من لو أول تخدم ما هذا فتح هذا الموكب أنا وياهم. يعني تقريبا صار لي 5 سنين 6. هذا الموكب تخدم. إيه. تمام. عين. وين السيد؟ السيد سيد تقريبا يعني المواكب الخدميه ايش قد ترصد مبلغ المجموع حتى تكمل الخدمه؟ عفوا، بالنسبه خلينا نقول عن نفسك انت عن نفسي بشكل اسولف تقريبي. عن واقعي. يعني انا كموكب يعني انا من بلشت يعني يعني شلون اقول لك تعاون الاهالي. بالبدايه كان اسمه اهالي الميكانيك. اي الان حولناه لان كان التبرع من اهل الميكانيك، حولناه سميناه اهالي الدوره لان كل الدوره بدها تتبرع. بالبدايه انتم بديتوا على مود منطقه الميكانيك. الميكانيك لان انا من الميكانيك فليعرفني قام يتبرع وياي. النوب صار اهالي الدوره لان كل المناطق اجت. يعني مثلا بعيته هو رجب عندنا شفت صباحي، طعمه اسيا 60 كفاءات ابو تشير. اليوم حتى ابو تشير جو هنا وزعوا يمنا ثواب. فانا بالنسبه لي كل دعمي هو من الاهالي. يعني دعم ذاتي من الاهالي. شو يعني ايش قد ما مثلا هسه احنا نحتاج شيء الاهالي دا يجيبون لنا كل شويه دا تجي يعني وجبات دا يجيبون لنا التبرعات. وحاليا يعني هاي السنه انضموا ويانا رابطه ابناء عشيره الساده البدوان ابناء عمي اللي هي رابطه يعني تعتبر انهم من كل بغداد. يعني كل 2 3 من منطقه شكل. فهسه الموكب صار موكب اهالي الدوره وموكب ابناء عشيره الساده البدوان. وهاي كلها هي اللي يسال على بركات الحسين وعن خيرات الحسين. هي هاي بركه الحسين. من انه انت شغله ما تبور عندك تحولها غير شيء. من انت اليوم انت ما تبقى وحدك. حتى من تحتاج مثلا انه عدد يجي وياك الجيش، يجي وياك الزاير، يجي وياك ابن منطقتك. هي هاي بركات الحسين. تتعاونون في ذلك. الله يوفقك. الله يوفقك. الله يوفقك حبيبي. احد الزوار هنا. السلام عليكم. شلون الصحه؟ شو اخبارك؟ استريح تعبانين. الله يسلمك يحفظك. عمر. مين جاي؟ من بغداد. من بغداد. احنا من بغداد. يعني وين من بغداد؟ من أي منطقه طلعت؟ مدينة. من المدينه. اهلا وسهلا أهلا بك. وسهلا فيك. من ايش وقت انت تواظب على زياره ال40 سيرا؟ يعني هاي من السنة اول زياره العاشرة شو وقت لي كان تقريبا عمرك؟ 10 سنوات هيك. 10 سنوات. وقبلها لما كنا صغار. لما كان عمرك وراح تمشي؟ 7 سنوات 6. 7 سنوات. ايش تتذكر من عندها؟ اتذكر كانت حتشول وختله وهذا خوف انا والدي يعني مو انت ووالدك؟ اي بس مو هيك شيء. بالليل نطلع بشغلات يعني بحجه جوارين قرايب وشوي شويه ولما نوصل. ما تمشون على الطريق؟ لا ماكو لا كله بالمناطق هاي الشعبيه. المواكب شلون كانت وشلون صارت؟ ماكو مواكب. البيوت تاخذك البيت البيوت. إيه قبل كان البيوت بيوت ماكو موكب بالشارع ماكو. بيت هم يصيحونه يطلعون على الشارع نعرف منها انه يعرفون من الشكل. حتى السنه موجوده كانت قبل الامين يرعبون بينا وماكو هيك مو مثل يعرفون شكل الزاير. لا هم يعرفونه بس ختله بالليل وخوف وهاي حتى يضيفون. اي ياخذونه. وهم الكرم مفتوح. لا الكرم موجود دائما بس مو ذاك الكرم اللي هنا مثل هسه لا يعني على قد الحال لعتهم يعطونه. بعد شنو اللي تتذكره منهم؟ اطيب اكله اكلتها سابقا؟ هي القيمه. قيمه هي دائما القيمه كانت قبل بس قيمه. البيوت هناك ماكو اكل يخدمون يعني عبالك شاي واكل يعني لحم وتمن وهاي لا قيمه هي قيمه نجفيه هي اصلا قيمه وش الان الزهره وتعرف هاي الشغلات. هل 10 سنوات شلون تشوف المواكب؟ خدمتها، التزامها، طريق الزائرين. انت شو تشوف؟
انا اريد ايه انت توصل. تشوف الجانب الاخر جاي يسوي مثل ما احنا نسوي، واحنا شو نريد؟ هذا خو ما يطلع بالتليفون، ما اريد يطلع. لا هذا يعني كله يطلع الكلام صريح. يا قناة العفو يا قناة. شلون تشوف المواكب؟ لا بالعكس حلوه، شيء جميل يعني تعرف، واهم شيء يكون ما يتضارب ويا افكارهم. هي هاي الافكار اللي طلعت هسه الحمد لله تغيرت، وهاي الانسان كل واحد. المواكب الموجوده وهي هاي اللي الخدمية كانت بالزيارة. خدميه حلوه هسه خير من الله. هسه انا لاحظت اكو ولد يعني اكو ناس عندهم مواكب دي قدام اصدقاء يعني، والله موفقهم. تقريبا شالوا منها هواي اشياء يعني، مخصصات المواكب هذا مثلا نقول تقول 10 ملايين، فشالوا 3 ملايين هسه ودوها لكربلاء، ينطون هناك تبرعات على مود الايرانيين. زاد العدد عندهم هواي بحيث حتى ما ماكو يقولون. فيعني اكو تكافل يصير، مو الا مساله مال وهاي، تكافل ما واقف على مبلغ مالي من جاي وياك؟ وحدي وحدك؟ اي والله. الله يوفقك. لان الاوضاع شويه كنا قلقين، فما نقدر ناخذ العائله. تمام. ماني خادم، واهلا وسهلا بك. حبيبي. مستمرين احبتي المشاهدين في برنامج سمع صوتك من بين في احد طرق المؤديه الى كربلاء المقدسه، وتحديدا في منطقه الدوره ما بين منطقه الطعمه والميكانيك، بالقرب من المواكب. كما تشاهدون زميلي المصور ابراهيم، يعني حشود الزائرين قادمه من بغداد باتجاه كربلاء. نشاهد اطفال، نشاهد نساء، شباب، كبار سن، يعني كثير من الزائرين. الأعداد طبعا لا تنتهي. أيضا يجب أن نشكر جهود القوات الأمنية المنتشرة على طول الطريق لتأمين حماية الزائرين وتأمين هذا الطريق. هناك عجلات كثيرة للقوات الأمنية منتشرة في هذا الطريق، وهي تؤمن طريق الزائرين، وحتى العجلات التي توصل المواد الخدمية لهذه المواكب تم تنظيمها يعني بأشكال وبطرق يعني نوعية وذكية. تم تخصيص هذه العجلات وأرقام يعني مخصصة لها للدخول إلى هذا الشارع وإيصال المواد الخدمية من مثلا الغاز والماء و يعني كل ما يحتاجه الزائرين. خلينا نشوف أحد الزوار. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك زايد؟ عيون حياك الله. شلون صحتك؟ والله الحمد تعبان لا؟ ها؟ لا إن شاء الله ماكو تعب. الله يوفقك. من وين جاي؟ من أهل ديالة. من أهل ديالة. إيه. يعني طلعت من ديالة جيت مشي لو وصلت بغداد؟ لا من القناة وجيت لي جاي. من القناة؟ إيه جيت لي جاي. إيه. شلون الطريق؟ لا الحمد لله. كل سنة أنت تروح؟ إن شاء الله كل سنة. كل سنة أنا وأهلي وعائلتي وكلنا. أول سنة رحت زيارة، إيش قد كان عمرك؟ تقريبا 12 سنة هيك. 12 سنة إيه. رحت مشي. هسه حاليا ايش قد عمرك؟ هسه 28 سنة. 28 إيه. سنة. هاي الفترة كلها أنت مواظب على الزيارة؟ أنا إيه لازم عادي على الزيارة. شعورك وأنت تتعب وأنت تروح بهذا التعب أو هذا المسير أو هذا الجمع المليوني، شنو تفكيرك؟ والله تفكيري إن شاء الله تسل من الله أمام الإمام علي حسين عليه الصلاة والسلام. أي تعب من توصل هناك أي تعب يروح. تستذكرون القصص اللي بالضبط. اي بالضبط. قصص الأسرى، بالضبط. قصص شلون أخذوهم بالشام. بالضبط كلهن والحمد طيب. لله. اللي جاي وياك؟ والله أنا وأصدقائي اثنين أيانهم الجماعة. السلام عليكم. شلون الصحة؟ على عيوني شلونك؟ من شو وقت تروح زيارة؟ انت وش قد كان؟ والله صاير 9 سنين امشي. انت هم وياه هسه؟ اي وياه سوية، اي من ديالة، اي من القناة. شلون الطريق؟ والله خير من الله، المعازيب خير من الله، الخدمات خير من الله. نقدر نحسب عدد المواكب ايش قد؟ والله هواي ما ينحسبن. ما ينحسبن. اي بكثرة. يحتاج الزائر ما يلقاه هنا؟ لا كل شيء متواجد. مثلا؟ كل شيء متواجد، سبح، طباب، اسعاف، حماية، كل شيء متواجد عندنا والحمد لله. الله يوفقك. الله يسلمك. أحبتي المشاهدين، يعني نكتفي بهذا القدر من تغطية طريق الزائرين، رغم أنه لا يسع الوقت ولا يسع أي مؤسسة إعلامية أن تغطي ما يحدث في هذا الطريق من خدمات، من زائرين، من كلمات معبرة، من صدق، من تفاني، من كرم لاستقبال الزائرين.
نترككم أحبة المشاهدين وانتظرونا في حلقة جديدة من برنامج سمع صوتك. شكرا لكم.